السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم مطلوع فرينة تاع الطاجين، المطلوع تاع مغنية اللي كاع يحبوه ودوروا عليه. وجديها رمضان تتعلميه، هذه هي فين تبداي هي، ونقولوا بسم الله ونصلي على الرسول وعلى بركة الله. جيبي كيلو فرينة، هذا رطل ولا في الباسينة رطل، يعني كيلو فرينة bien sûr مغربلة، غربليها هي. وهاد الكيلو اش غادي ندير؟ غادي ندير مغرف ونص خمارة تاع عجين، مغرف كبيرة ونص. راه المشتا والحال بارد، يليق الخمارة نزيدو. راني درت مداري ندير مغرف في الصيف، في المشتا مغرف ونص، هذه باينة. باش نزيدلها مغرف سكر كبيرة. السكر شفايته يقلع لنا ديك الريحة تاع الخمارة ويعدل لنا الحالة. دخلي كلشي هادو في بعضاهم عادو، ديري الملح. الملح ما ديريش فوق الخمارة باش ما يقتلهاش. انا درت واحد زوج معالق صغار هكا ملح، كل رطل درت له معلقه صغيرة. ونجيب الماء تاعي، هذا الماء دافي، يعني دايرة ماء سخون وما بارد، شهية تنجمي تحيدك فيه وتكبي. ما تكبيش بزاف، غير بشوية عليك حبيبه. شوفي غير برسان الاصابع ولمي العجينة تاعك. راكي دوري في الباسينه تاعك وتلمدي حتى تتلملك. كي تشوفي روحك الماء ناقصك زيدي شوية ماء، المهم ما تصبيش في خطره الماء وتجرى لك وما تعرفيش تلميها. هي تنجمي تلميها بصح تكثر العجينة، نولي نزيد الفرينة نزيد خمارة تولي عجينه ياسره. زيدي غير بشوية، تشوفي البلاصة ناشفة زيديها شوية ماء ولمي. ساهله ماهله، غير تبعي الخطوات وان شاء الله غادي ينجح معاك من اول خطره. ما نجحش من اول خطره زوج خطره. الدنيا يليق لها تتعلم، سي سي باش تتعلمي، ما تقوليش ما نعرفش. كاش حاجة في الدنيا ما نقولوا ما نعرفوش، نتعلم اسيدي. نسيي ما درت انا ها كيلو، انا ما نديرش كيلو، ندير غير طال فرينه ونقص المقادير ونسيي غير زوج خبيزات صغار وانتيا تعلمتي. سلكي صباعك، حطي ديك العجينة اللي راها في صباعك وفي يدك متلاصقه، خاطش العجينة شي تلاصق باش نلمي. ونعاود نغمس يدي، ما نرفدش الماء، غير نغمس هذاك الماء اللي غير يعاونك شغل تبقاي تغمسي فيه يدك، ما تجريهاش تجريها وتتلف لك من بعد ما تعرفيش تلميها. غير بشوية بعقلك، خدمي بعقلك، لمي عجينتك. وهذاك الماء نبقى غير نغمس يدي، ها شوفي نغمس وننفض يدي شوية ونلمت، ها من الفوق نتحي صباعي لتحت ونطلع العجينة، شغل ندخل لها الهواء، نخبط وندخل لها الهواء غير بشوية وبعقلك. وان شاء الله نعلمك حاجة بحاجة. نبداو غير بالحوايج البسيطة وان شاء الله نكبروا مع بعض. غير شهية كي تتفرجوا بنياتي ما تنساوناش ال like وتعليق محفز، واللي جربت شي حاجة تكتبها وتقول لنا راني جربت bien sûr، وان شاء الله كاع تتوفقوا. شوف لمي عجينتك هكا. اش غادي ندير هنا؟ هاد العجينة غادي نبلعها ونخليها تخمر شوية، ربع ساعة ولا نعاود نحلها، نجبرها طلقت روحها شوية. الماء ثاني نعاود نجيب ماء سخون هكا دافي ونغمس يديا ونعاود نخبط. هاد العملية نديرها واحد زوج خطرات، درتها وخليتها ريحت، عاود درتها. الا كي مزروبه direct نطلعو، ما كيش مزروبه عجنتيها شوية بكري زيدي عاود خبطيها الخبطه الثالثة، خاطرش هي قد ما تديري لها هاد الخدمة تخليها تريح تعاود تخبطيها يزيد يمدلك العجينة الطوع يولي ما شاء الله. في التالي انا ندير واحد المغرف تاع خل، مغرف صغيرة. الخل وش فايدته؟ الخل يخدم محسن للخبز، كيما نشريو داك المحسن اللي عند boulangerie هذا يخدم في بلاصته. وإلا كانت عندك الفرينة من النوعية اللي شغل حنا بالممارسة وكل شيء، الفرينة كل مرة كاش تخرج لنا تاع العجين، des fois تخرج لنا تلصق. الخل يعدلها، يعدل العجينة تاعك ويعطيها خفوفيه ان شاء الله. دوك تشوفي هي غلقي. شوف غادي نوريك انا كي تكون الشتا ونكون مقلقة كيما هاك راني عاجنه retard باش يخمر لي ليه. شان نجيب باسينه واحدة اخرى. نحط فيه هذاك الماء الدافي اللي كان عندي، نزيد شوية عليه. المهم هذاك ال bol تاعي كي ندخله نحطه في الباسينه ما يوصليش للفوق، غير للنص. نزيده ماء سخون. ما تزلقيش عجينه الماء، ما يديروش يزلق، خاطرش ينزلق لك العجين. لا، الماء تقدري ديري فيه يدك دافي، وحطي بسينتك وغطيها وزيدي ديرها serviette ودسيها، خليها تخمر بعقلها. شوفي ها كي خمر لي، شوفي ما شاء الله، شتي قداش كان وقداش ولا كيلو فرينه، شوف قداش، وشوفي شحال غادي يخرج لك. اش غادي ندير؟ نوجد القراصات ولا ديري غلايق ولا سواني اللي راكي تخدمي بهم، خدمي بهم، رشيهم بالسميد الرطب. انا نخدم بالسميد كاع الرطب ال fin، هذاك ال fin. شوفي غمست يديا في الماء وقطعت شوية في عجين. شوفي لمي الاطراف للوسط، تلمي الاطراف للوسط، تلميهم بيدك هاك، ترفديها في السماء وترديها على فمها، ومن بعد تقبضيها بشوية تلمك شغل الاطراف. ها سهلة مهله. شوفي حتى انا كتجيني واعرة في الاول، وبشويه بالممارسة تبقى تجي خفيفة، وليت خفيفة فيها. جبت عجينتي قلت لك لمي الاطراف دخليهم داخل، وما تخلطيش العجينة بزاف، ثقليها، خليها خفيفة غير بريسان صباعك تلمي. ها كملوا، شوف شحال خرجت. ها الاولى درت هذيك، انا ما كبرتهمش، انا في العادة ما نديرش كسرتي قدام هاك، انا في العادة ال double تاع ديك الخبزة. دوك نوريكم كي تشوفوني في العجين في الخبيز، نوريكم طاجيني اللي نخبز فيه. هادو غير باش المبتدئات الصغارات يديرهم شوية صغار، تقسميها سما تخرج لك ربعه تقريبا، 3 خبيزات متقادين وواحدة صغيرة هكا. ونكملوا الرابعة الصغيرة، هذيك التالية تجي صغيرة، ثم بخاص كون قاددناهم يجيو 4 متوسطين ملاح، تتغداو وتتعشاو على حسب العائلة، يكونوا بزاف ولا قلال. ها بس الاخرى القراصه تاعك ولا الغلاقه، ولا كاين اللي يستعملوا غير غلايق هذوك. شوفوا هذوك ينباعوا، هذوك القراصات هذوك تاع حلفه صحة يصنعوهم النساء، وهذوك الاخرى تاع اللوح يخدمهم لك النجار، يخدمها لك هكا دويرات دوائر وتخدمي بهم، يقعدوا لك. انا هادو راهم مساكين مفوتين معايا، راهم شحال معاهم، راهم في 10 سنين ولا مرة هذيك تاع اللوح نبدلهم، هذوك تاع الحلفه ما راني تقريبا معايا السما هذه سنين، بصح تاع اللوح خطره نبدل، نشري وحدين جداد. غطي كسرتك وفي بلايصه دافيه، ما تخليش الطاق محلول، خليهم يريحوا قد ما تمشي تغسلي البسينه نتاعك وتجي تكون طلقت العجينة، ترخف روحها، تكبي شوية سميد فوقها من فوق هكا غير ترشي، وتقبضي من الوسط تخرجي للاطراف، وما تزيريش على الاطراف. شوفي كي تحسي يدك تلصق زيدي شوية سميد، ها تخرجي للاطراف. مهم الاطراف ما تقرصيهمش، تخليهم شوية bombés. انا كل ما نحس روحي يدي لصقت لي العجينة خاطرش جارية ومليحه. شوفي ها هاني كسلتها، مشي رقيقه، ما ترقيش ترقي، ما تخليهاش خشينه، ديريها متوسط. ها كم نعاود لكم هذيك الزوجة. ها رشيتها بشوية سميد، وخاص السميد تحتها يكون كاين باش ما تلصقلكش من بعد. رشي وحلي، ها دي للاطراف، ديريها دويره واطرافها عاليين. ان شاء الله تكون فهمتيني. ها الثالثة، الرابعة، كلشي راه واضح. وما بغيتش نقلع لكم المقطع، اني عارفه الناس تبغي تتعلم تديها خطوة خطوة. هادو الجداد يبغيو اي تفاصيل دقيقة ينفعوهم. شوفي ما ترساش كاع على الاطراف، غير الجناب، غطي كسرتك كاع، كمليهم. شوفي هذيك الصغيرة قداش ما شاء الله. des fois دوك نوريكم من بعد، نعاود نعجناه لكم نوريكم كيفاش نخدم البطبوط. هاد الخبزة الصغيرة اللي تشوفيها انا نخرج منها 4 حبيبات صغار. ان شاء الله كاش نهار نديرها لكم رمضان باش ديروه كاسكروطات. شوفي خليها واحد النص ربع ساعة 20 دقيقة على حسب البلاصة اللي عندك تيخمر. كي ديري صبعك يبومبي في يدك يولي لك. هي نبدا نحي السميد اللي من تحت، نجيب صني واحد اخر هكا ونبقى نمصني لصني ولا مقرصه لقراصه، وداك السميد اللي يطير لي نحيه، اللي يجي من تحت نحيه. خاصني السميد ما يكونش تحت الخبزة تاعي. كاين اللي يقلبوها، انا ما نقلبش الخبز تاعي، ندير هاك مصني لصني ونحي السميد اللي يكون حتى ما يبقاش السميد من تحت. شوفي ايا ونوجد الطاجين تاعي. الطاجين تاعي درك راه يسخن، شوفوا النار خليته سخن وبديت نقص له هو سخن، نقصي النار هكا. شوفي طاجيني انا قداش، طاجيني هادو ما كبار. هادي انت شوفي الخبزة اللي انا دايرتها قداش في وسطه، وانا الخبز اللي نديره على حد الطاجين تاع مغنيه يجي على حد هذا الطاجين على الحواف، ونغطيه بصني واحد اخر، صني تاع cuisinière، وتخليه شوية. وشوفي تلقايه هكا بوق، كي بوق اقلبيه، هذا راه فايت لها شوية تحمر، فهمتيني؟ وخليها دير وراكي تقلبي. نعاودو. مسحت الطاجين، زحلقت الخبزة تاعي اللي كنت نفضتها، ندير هذيك الحفيره في الوسط بالخدمي ولا بمعلقه ولا بصبعك الشاهد، ونغطي شوية نطل عليها. شوفي هاي خبيزتي الصغيرة هذه المتوسطة، شوفي ما شاء الله. خمرت، شوف كي بوقت، نقبض من الطرف، قبضي بزوج يدين، انا نقبضه بيد خاطر راني موالفه، انتي قبضي بزوج يدين، انا غير راني قابضه ال portable. شوفي وتبقاي تحركي كسرتك دائما تحركيها. علاش نحركو؟ des fois النار ما تكونش، انتبهوا النار ماشي كيف كيف، خاطر جهة جات حمرا على جهة. شوف هاني كسرتي، شوفي تكمشيها وتولي بلاصتها، خاطرش خامره غاية، معجونه خفيف، ما تقلتهاش. هذه الصغيرة الثالثة وباقي وحده صغيرة عاد طيب. وان شاء الله نكون فدتكم، والى اللقاء في وصفه اخرى.